بزاف منكم مؤخرا كيتشكى من الكريب. خيطتو خياطة ديال اليد وتحبب ليا، خديت كريب غالي باش نخيط وانا مرتاحة، كذلك خسر ليا. الصراحة صعيب باش تختاروا الكريب. اييه اختي، صعيب باش نختاروا الكريب، راه كيتشابهوا كيبانوا فحال فحال. حنا هنا كنقدروا نعرفوا واش كيبين ولا ما كيبينش، واش في la tombée ديالو طايح ولا ما طايحش. اما واش يتحبب ولا ما يتحببش صعيب عليك اختي باش تعرفي. داكشي علاش اهم حاجة هي الثقة هو ال garantie. كنجيب لك اختي كريب بومباردو ديال l'Espagne، راه معروف الثمن ديالو 700 درهم، 1000 درهم. الصراحة كاين الفرق، غير من la touche كيبان ماشي كريب عادي. 350 درهم. انا la tombée النخوه، وما تنسيش j'aime وال partage. غنخليه لك ب 350 درهم. 350 درهم ماشي حرفية، كنعطيك ال garantie. خيطي اختي كيف ما بغيتي، باليد بالماكينه، نبتي طرزي، تحبب لك اختي بهات. غتجي عندي فلوس الثوب وفلوس خياطة. لالا شوفوا معايا اللوانات كيفاش دايرين. دخل معنا ب 40 لون، اللونين ستيك فلو، اللوانات كاملين كاينين. الكحل ما كاينش، كنتسناوه يدخل. ومرحبا الف مرحبا. شوف معايا اللوينات كيفاش دايرين. بالنسبة للعنوان ديالنا، حنا كاينين في كازا، الحي الحسني، شارع سيدي عبد الرحمن حدا كيابي. وهذا الكريب الثمن ديالو الاخر هو هذا، ما كنقصوش فيه وما غاديش يكون فيه ال solde. شوفي معايا اختي، هما هادو اللوانات اللي كاينين فيه. غادي نزرب عليكم في هذا الفيديو. اللي بغات اللوان واضحين تواصل معايا في الواتساب. شوف معايا هذا اللون كيفاش داير. مرحبا والف مرحبا. كنديروا التوصيل فين ما كنتي، توصلك ال commande ديالك حتى للدار، وحتى توصلك ان شاء الله عاد خلصي. وهذا الشيء اللي كاين. مرحبا والف مرحبا. شوفوا معايا اختي الالوانات كيفاش دايرين. كنعطيك هذا bleu pétrole، كاين هادو حطيتهم مقاربين باش تلاحظوا الفرق. هذا grenat فاتح وهذا الغامق وهذا المرتديله، وبالصحه والراحة.